Season 1. حاجه كده بالنسبه لك الدنيا تمام زي الفل اكيد عشان يديله فرصه يعني كده زي الفل يا عمر علي ده ضهر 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 عليك ضهر عليك ضهر روح روح عمر علي اضغط Okay.
ورا الخط العود بالرجل على الخط او ورا الخط Ah!
فين دي؟ فين دي؟ فين دي؟ فين دي؟ فين دي؟ من صوار ماشي Thank you.
نلعب على الابيض. ارجع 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 كمان ارجع كمان ارجع كمان. يلا يا العالمين يا سليم محمود. خط شكرا. ارجع يا دكتور.
ما فيش مشاكل. نلعب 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 نلعب. ايد وراك ايد وراك. يلا